السلام عليكم ورحمة الله شبابنا اخواننا، اليوم ماخذين لكم جولة بساتيننا هاي الحلوة اطراف بغداد، على هاي الاجواء الطبيعة الحلوة المرتبة. اشوف. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هاي المرتبة، ويانا المصور يقول استحى اصور، ما ادري يستحي من الكاميرا والله ما ادري. ان شاء الله حنطب جو ونصور بعد على هاي الطبيعة، الطبيعة الحلوة المرتبة. نصور لكم هسه الماي ان شاء الله. اشوف ساتين مرتبة حلوة. مرتبة، بس احنا بعد ما نقدر نطب هنا، اكو عوائل هنا وهاي عملنا وحنفتر هيك. تفوتكم شبابنا، تفوتكم هاي البكانات، الطبيعة، شجار مال تمور، حرامات هاي. شوف هاي، شوف هاي ايش قد حلوة هاي، بس من تمطر الدنيا يطلع هذا الخضار الثيل. هاي النهر، شوف النهران شلون يابسة، هاي النهران يابسة، هاي شو كلها متروكة، هاي حرامات والله. لو اكو واحد لازمها بعد ما ادري والله. ويامكم بعد الحل والله قلوبها. شو شلون اراضي حلوة مرتبه، اراضي مرتبه. شو هذا ابو جاسم، هذا ابو جاسم، اراضي مرتبه حلوة. بس ان شاء الله ناخذ كم جولة جوه جوه بسط البستان. جيناكم ان شاء الله حنطببكم جوه البستان جوه. صور محمد، صور طببهم بالاوضاع المرتبة هاي. شوفه هاي، شو هاي شجر حرامات، هذا واحد لازمها يلقحها ويكربها، يعني ذبنا تمرات حرامات. هسه الدول هاي وين تستغل هاي الاوضاع، تستغلها، احنا وين ما نستغلها، ليش حرامات؟ اما صور هاي شجرة ثانية، هاي عندنا شجر وين، شوف يعني شجرة واحدة ومخضر، هاي يسمون هذا فرخ، فرخ ما شجرة، حرامات. ليش هيك؟ لازم هذا بالقاع يطلعهن ويزرع، يشتلهن يعني بقاع ثانية، يعني بصفها غاد منها نستفاد منها، تمر ما تمر. شوف تعالوا ويانا محمد. هاي الثاني، هاي هذا هم فرخ يسمونه فرخ ما شجرة هذا. شوف هاي لازم شو يسوي؟ يقلعونه ويزرعونه بقاع ثانية. هي ترى هواي هواي، انه ذيك يمكن بها 4 من 5. هاي الثانية ابو جاسم، هاي شو هاي الثانية، هاي شوف لا تعدني الكاميرا ابو جاسم. شوف هي ذابة تمر محملة، بس هي حرامات غايبة. ذابة تمر، ذابة تمر. شوف هاي حرامات يقلعونه، بس ماكو احتناء اخواني، ماكو احتناء يعني من وزارة الزراعة بهاي الاراضي البساتين المرتبة. حرامات والله. شوف انا من اطب هيك انقهر والله، اقول حرامات. هاي شوف هذا البستان كله متروك، هذا البستان كله متروك. ابد اقطع بعد. ورجعنا وياكم ان شاء الله. اشوف هاي البساتين، هاي النخل مال التمر هذا، اشوف هاي النخل مال التمر. راح نطب وياكم بعد جو نص البستان. بساتين عمي مرتبه حلوة. خلي يشيل البساتين الثانية. مو بستان ضيم، والله العظيم بستان ضيم. شوفوا هاي النخلة. بساتين حلوة مرتبه. شوف هاي لو تستغل هالدولة، تستغل هالدولة وسويها زراعية. شو هاي الشباب خطية تجي هنا تقعد تشوي تاكل تفرع على رواحتها. هاي اليوم طالقين الماي، هاي اليوم فاتحين الماي على هاي البستان. شوف فاتحين الماي يا بس بالشتاء، هاي بس بالشتاء يفتحون الماي. هاي بعد ما نقدر، ذيك مزروعة ما نقدر نطبلها، ذيك ما نقدر نطبلها. اخواني احبائي اصدقائي، ذيك مزروعة ما نقدر نطبلها، حرام يعني نسحق الزرع. شوفه شو بستان حلو لو لا. هاي بطراب بغداد على صفحة ديالة. وإن شاء الله عجبكم هذا الفيديو، أسوي لكم فيديو ثاني هم شرح، هم شرح إن شاء الله. شو النخل حرامات، شو هذا شلون يابس، يابس هذا. شوفه مو بس بالشتاء يجي الماي، بالصيف لا ماكو، الصيف ماكو. شو خطيه هاي الجهال هنا تجي تلعب. نغربكم عليه، تشوفون الأولى هذا ذيك بنية ذي، شوفها شوف هسه تطيح وتنكسر هاي الفرخة. شوف هاي الجهال. شوف هاي الجهال. أراضي حلوة، ولا تنسونا باللايك وتفعيل الجرس تشجيع لنا إن شاء الله ننشر بعد المزيد. وانتم شو تحبون إن شاء الله اكتبونا بالتعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.